وصفتنا النهاردة مكرونة فرن بس في الميكروويف. خليكم معايا نتعرف ازاي نقدر نعمل المكرونة الفرن جوه الغلبان ده ونطلعها احسن مليون مرة من اللي بنعملها في الفرن. وتحدي مكوناتنا كده يا جماعة على السريع: عصير طماطم، لحمة مفرومة، بصل، موتزاريلا، مكرونة، دقيق، جبنة سايحة وموتزاريلا مبشورة، ومعانا كمان التوابل بتاعتنا: فلفل وملح وبهارات مشكلة، وكمان بهارات مشكلة بس بهارات عربية. دي مكونات وصفتنا تقريبا، مع زيت زيتون كمان هنستعمله. هنبتدي الوصفة حالا ونخلصها في دقايق معدودة. اول حاجة هنبدأ هنحط مية سخنة مغلية. هنجيب المكرونة بتاعتنا ونحطها، نحط تقريبا نص الكيس. هندخل المكرونة في الميكروويف ونشغل البرنامج بتاع المكرونة على 10 دقايق فقط، وهنطلعها بإذن الله ونوريها لحضراتكم. عشان نعمل البشاميل بتاعنا جبت معلقتين دقيق كبار، ده لتر الا ربع حليب، ودول معلقتين كبار من الدقيق مخلوطين بشوية حليب برضو، وهننزلهم على الحليب بتاعنا. هضيف ملح حبة كده، مع سنتوفة من الفلفل الأسود، وكفى الله المؤمنين شر القتال. هندخلها على الميكروويف دقيقتين ونشوف الكثافة بتاعته لغاية ما يظبط معانا. كل 30 ثانية بعد الدقيقتين هنبص عليه بصة ونقلبه تقليبة ونشوف. تعالوا نطلع البشاميل بتاعنا ونشوف شكله. بسم الله. اوه يا صلاة النبي، يا صلاة النبي، احسن. ادي البشاميل بتاعنا وده القوام بتاعه اهو. اركن على جنب يا معلم، وتعالوا نعمل اللحمة المفرومة بتاعتنا مع البصل والصلصة. هندخل الاول البصل اول حاجة، نشوحه تشويحة حلوة، وبعدين نكمل على طول. نطلع البصل بتاعنا، هننزل عليه اللحمة المفرومة، الفلفل الأسود، الملح، البهارات العربية والبهارات المشكلة بتاعتنا. مش هنسويها تسوية 100%، هتبقى يا دوبك 3/4 سوا، ونرجع نكمل الوصفة بتاعتنا على طول. هطلع اللحمة ونحط عليها الصوص بتاع الطماطم بتاعتنا ونقلب كويس، وندخلها تاني على الميكروويف تكمل سواها. ادي الصلصة بتاعتنا جاهزة. انا ابتديت ارص المكرونة اهو بالمنظر ده. المكرونة دي نص سوا، مش مستوية على الاخر، عشان خاطر تستحمل معانا وتطلع بالمنظر الحلو. هكمل وارجع لكم طبقة، وبعدين لما اجي احط طبقة تانية هرجع لكم على طول. كده خلصنا المكرونة الفرن بتاعتنا، رصيناها. خدت مني وقت شوية بس عشان خاطر يطلع منظرها يليق بحضراتكم. ان شاء الله هدخلها على الميكروويف وهسويها. الله اكبر، الله اكبر. دي بقى كانت الوصفة بتاعتنا النهاردة: مكرونة فرن في الميكروويف. زي ما حضراتكم شايفين، جمال وتنسيق. اتمنى ان الوصفة تكون عجبتكم وطريقتها سهلة، تقدروا تجربوها وتقولوا لنا رأيكم. ان شاء الله نشوفكم في وصفات جديدة على مطبخ كيتشناوي. اقعدوا بالعافية.